والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم يوم مختلف طبعا. ان شاء الله اليوم بتكون معانا مطاردة الامطار، وندليكم كيف الاودية والامطار اللي صارت معانا. وهذا الجو ما شاء الله ما شاء الله. هذه الشرفات اللي معانا اسمك المطاحون ما شاء الله. ريفية صراحة في العامرات ومنطقة المنورية. وما شاء الله. وهذه الأجواء قريات، وطبعا بنشوف منطقة المزارع قريات. طبعا مدخل قريات راح نشوف الوادي ما شاء الله دافع بقوة ما شاء الله. وهذا وادي المسفاه. الطريق لأن في منطقة هنا لاحظوا هذا الشارع مرة خربان، مرة خطير جدا. إن شاء الله بعد هالعناء بنحصل مكان حلو.
هذا الوادي. وادي العربيين طبعا اللي هو هذا الجبلي، بس لاحظوا كيف ما شاء الله الاجواء. هذا المكان لازم تحتاج لك فور ويل، ولازم تكون حذر في هذا الطريق ما شاء الله. شوف هالمكان صار مثل الجزيرة، الوادي كذا يجي، لاحظوا كيف ما شاء الله الغيوم ما شاء الله ما شاء الله على هاي الأجواء الطيبة. لاحظوا كيف السحب ما شاء الله، مكان روعة. شوف الوادي كيف، لاحظوا ما شاء الله الوادي، وادي العربيين. شوفوا ما شاء الله على هاي الأجواء طيبة ما شاء الله ما شاء الله. لاحظوا كيف هذا طبعا الطريق، الطريق تحت يجي لكن ما في الحين، بس عاد في الطريق الجبلي هذا الثاني يكون من الجبل. قبل شوي صورنا لكم عليه. هذا طبعا وعورة الطريق. لا ما شاء الله بداية نقطة
الوادي ضيقة تقريبا، الأودية كلها هنا. إن شاء الله كانت أمطار صراحة اليوم قوية، وفي أماكن ما قدرنا نصورها لأن كانت شدة الأمطار ما واضحة الرؤية. وجينا في هذا المكان، وقفنا هنا عشان استرخاء، تشوف على هذا المنظر على الوادي. وطبعا السيفتي بعيد عن، وهنا في لافتة مكتوب مكان خطر للسباحة، وأكيد هو خطير، أكيد يكون خطورة فيه لأن فيه طين وفيه هذا. وطبعا الوادي لما يكون بهذا الشكل ما حد بيكون يسبح فيه. بس شوفوا هنا في هذا المكان على هذا الجو، وهنا مزارع تسمع الطيور، صراحة استرخاء استرخاء. في مكان حلو بعد هنا في هذا المكان، تجلس كذا، مكان حلو. لحظة كيف ما شاء الله. وما شاء الله هذا وادي العين ونازل وجاري وادي العين. لاحظوا ما شاء الله. طبعا هذا العقبة قريات، طريق اللي وديك عقبة قريات. ما شاء الله. والحين الأمطار بعدها مستمرة ما شاء الله، والأجواء مرة. وادي السمير السواقم طبعا دافع ما شاء الله، بس الجزء منه اللي دافع. لاحظوا كيف ما شاء الله. طبعا هذا من بعد الوادي العين، هذا الوادي الثاني، كلها متجهات قريات ما شاء الله. وهذا وادي مقلاص ما شاء الله، الحين دافع. طبعا بروح من هاي الاتجاه هني وبنصور اكثر من فوق القصر. ما شاء الله. وهذا مقرى وادي مقلاص ما شاء الله. طبعا هالوادي دافع بقوة ما شاء الله، متفرع. لاحظوا كيف نتجه طبعا لقريات، كلها نتجه لقريات ما شاء الله. نفس الوادي مقلاص ما شاء الله. في شلال صغير هنا
ما شاء الله اليوم الأودية خط سريع طبعا، رياض صور، كل الأودية نازلة ما شاء الله تبارك الرحمن. والأجواء ممطرة، السحب ثقيلة، لاحظوا كيف ما شاء الله. طبعا هذا وقت العصر الحين الساعة 4 في وادي الميح، وهذا منطقة وادي الميح. لاحظوا يعني ما في شارع إلا لما يصير تعديلات ودقيق حفار هذا يسوي الشارع. لاحظوا كيف هنا حد السيارة، وهنا كله صار، أول كان هنا في طريق لكن لاحظوا كيف، لاحظوا كيف السيارة طبعا لحد هنا. وصلنا نحن لنص المسافة والباقي الله يعين. بس شوف في سيارات وصلا لهنا لحد هذه المنطقة المكان، وطبعا بالفور ويل والتكسيرة، بس صعب انهم بيوصلون هنا لان هنا في قص كبير وهنا صاير مثل الحفرة. طبعا لازم الفور ويل مثل ما قلت لكم، وفي بس طريق هنا الحين اكتشفناه فوق، بس لحد توصل هنا الله يعينك بعد، يعني تدخل هنا تكسير. وطبعا رحلتنا بتكون هنا نهايتها في وادي الميح، طريق وادي الميح، ونقول أمطار خير وبركة عم البلاد ونفع العباد. وبكذا جينا نهاية الفيديو. إذا كنتم مشتركين في القناة اشتركوا في القناة ودعمونا باشتراككم في القناة وحطوا لنا لايك، وفي أمان الله، مع السلامة.